بتحبوا الشتوية أكثر ولا الصيفية؟ طلعنا بهاليوم المشمس الجميل مع group كزدورة لنعمل hike بمنطقة وادي الصليب بقضاء كسروان، واحد من الأودية المهمة بالمنطقة، وفي تنوع نباتي كبير وله تاريخ قديم. ماشيين ما أحلانا بهالحرش والغابة والطقس مشمس وحلو. بنص ال hike وإذ فجأة بدون إنذار معلم ما منلاقي إلا الغيوم السوداء والضباب، وبتبلش تكبس شتاء. مش بس هيك، فوقها برد من هيدا اللي بيحبه قلبك. شتاء ولا صيف؟ شتاء. شتاء اكيد. دايما صيف. شتاء. شتاء ولا صيف؟ شتاء وصيف. شتاء ولا صيف؟ ربيع. نحن على 1000 متر معلم. 1000؟ ما شاء الله. بس للصراحة إذا ما كان في مغامرة بال hike وجو حلو ببطل اسمه hike. أول ال hike كان بالصيفية، بعدين قلب وصار شتوية، وهلأ خبروني إذا